بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو الثاني راح نوري لكم السلعة تاع مواد تنظيف. واش عندنا؟ جبنا ثاني هذا les chiffons microfibres، هذو شيفونات هام وراهم جبنا منهم المرة اللي فاتت. الناس اللي ما داوش منهم ولا اللي داو حاجة قليله وندموا قالوا نزيدوا ندو، هانا جبنا منهم ربعه، هي 4 pièces ب 40000 وبالحبه 10000 فراك. جبنا ثاني الشيفونه زينة هذه lisse، هاي وين هي، حاجة زينة ياسر ثاني. هذه دارت 30000 الحبة، هاي كبيرة. شوفوا الكيل تاعها 50 على 70 سنتيمتر. هام عندنا فيها ثاني كوليرات روعه. جبنا الشيفونه تاع ال meuble ثاني هذه، هاي ويني حاجة كبيرة ثاني دارت 20000. جبنا ثاني شيفونه doublée هذه الخشينه هذيك خلاص، هاي وراهي دارت 20000 الحبة. l'essentiel هذو les chiffons اللي جبناهم. جبنا العلاقات هذو اللي جبنا منهم قبل وداوهم ودركا راكم تسقسوا عليهم، انا زدنا جبنا منهم. الحبة تهز 10 كيلو، فيها 8 ولا 8 كروشيات هام وراهم، تلصق كيما راها photo complet كيما راك تشوفوا فيه. هذا كل فوتو يلصق في ال faïence، يلصق في القزاز، يلصق في كل شيء، يلصق في الكوزينة، في الدوش. ها مرسمات تشوفوا ما شاء الله، ديكور وكلش ومتانه ثاني حتى الثقل اللي يهزوا. ها ملي fruits هذو داروا 40000 وجبنا تاع 20000 لاصقين في بعضهم. ها وراهم فيها 4 كروشيات. الكيله كيما نقولوا الميزان تهز 10 كيلو. هاي هي حاجة زينة. جبنا الخزم فيبرا، ها هو راهو دار 8000 فراك فيه 5 pièces، حاجة ثاني ما شاء الله. جبنا الخزم ثاني هذا جهة بونجا وجهه خزم، حاجة زينة ثاني فيرلا. 3 pièces كيما هكا دارت 10000. الفحله ثاني هانا زدنا جبنا في ال d'origine ثاني ما شاء الله، حرشه خشينه كلش. جبنا العملاق تاع الصنوبر، ها وين دار 28000. جبنا الفليمو هذه الريشة اللي تنفض الغبرة، هاي وين هي تاع بيفي، هذه دارت 25000 تاع meuble كما نقولوا. وعندنا القديمة هذه تاع دولو دارت 50000 بال manche télescopique تاعها. جبنا ثاني جبنا تاع الفورس هذه ثاني ادوسيسون معطل الاقمشة تاع تشلال، هاي وين sachet ب 10000 فراك. كاين اللي يستعملها في الخزانة ثاني، ريحه تاعها خزامة وما شاء الله روعه. هاي وين هي. جبنا ال produit تاع جرلو هذا هيلاك تاع تونس، دار 20000 القرعة. هذه القرعة تخلطوها في اطره ونص تاع ماء وترشوا بها البلايص، ترحي جميع الحشرات، ومجربه ومشكوره. هذا ال produit هذا يعني شهور بدون حشرات، هي مكتوبة لهنايا، تقعد l'efficacité تاعو قدام شهر ما عادش تشوفوا القرلو والحشرات في الدار تاعكم. قلنا القرعة هذه دارت 20000 تتخلط في اطره ونص تاع ماء. جبنا الالومنيوم هذا ثاني اللي يتفرش في الكوشة الخشين خلاص، دار 15000، كان ما عندناش وكان مفقود، هانا لقيناه جبناه، دار 15000 الحبة. جبنا ال produit نايا تاع ال carrelage ثاني او متوفر اليوم، دار 40000 القرعة الاطره. جبنا ثاني الخزم تاع السلك هذا تاع l'inox ما يزنزرش، ها وينو 4 pièces ب 16000. جبنا ثاني هذا المكنسة النصف اوتوماتيكيه، هاي وين هي، تكنس الغبرة في الزربيه، تكنس في الارض كيما هكذا. كي تعود تشوفوا كي تعود تمشي يدوروا هذوك les balais تاعها هام وراهم، شوفوا كيف يدوروا، طيش وراها. من بعد كي تحبوا تفرغوها تفتحوا لها هنا، ها تفتحوا لها هنايا الغبرة تخرجها من هالبلاصه هذه. هاي حاجة زينة ثاني دارت 150000. شوفوا كيف تدور وتخنس. نورو لكم السلعة اللي سافرنا على جالها البارح، اللي جبناها جديدة اليوم. جبنا الترامس صغار هذو، هاي وين هي تهز نص ايطره، السخانه تحكم 24 ساعة، دارت 55,000. جبنا ال qualité هذه ثاني اقل منها شوية في الصغر، دارت 45,000. عندنا فيهم les couleurs، راه كي نوري لكم كيما هكذا، راه كاين les couleurs، كاين الزرقاء، كاين الوردي، كاين الخضراء، كاين الصفراء. عندنا الموديله هذه هاي متحوفه زينة، تهز ثاني نص ايطره، هذه تهز اقل من نص ايطره، 0.33 سنتيلتر. هذه تهز نص ايطره، دارت 55,000. عندنا هذه ثاني تهز نص ايطره، دارت 55,000. وجبنا ال qualité هذه كيف كيف نص ايطره، دارت 55,000. هاي حويجه متحوفه مريقله، سلعه بنان، les couleurs. جبنا هذا الترموسه ثاني الزينة هذه، شوفوا ربي يبارك، qualité حمامه، هاي ال couleur ات ثاني الله يبارك يعني روعه، دارت 140,000. جبنا الترموسه هذه deux pièces، هذه une pièce، الحبة حبه ب 140,000. هاي وين. وعندنا كيما هكذا deux pièces، ها موراهم واحدة كبيرة واحدة صغيرة، incassables ما يتكسروش كي يطيحوا، 165,000 زويجه. وجبنا ثاني هذا ال style الراقي هذا تاع الترموس هذه، شوفوا ربي يبارك الشكل تاعه، لوز ماهيش بنان. هاي وين هي، دارت 140,000 الترموسه هذه. باش ما نطولوش عليك ماني نخفف شوية. عندنا جبنا ثاني الطاس هذا بالمغطى تاعو، تاع ما تاع jus كلش، دار 20,000، سلعه باطل. جبنا هذا ال service carafe هذا فيه القرعة هذه، هاي وين هي، وست كيسان، ها موراهم زوج أربعة، وراه من هي ستة، 90,000 باطل هاني في الباطة تاعو. درك نوريها لكم، يليق cadeau ات، يليق في الدار كلش. جبنا الكاس تاع الكازوز هذا ثاني ما شاء الله، هاي وراه الباطة تاعو، كاس سلعة يعني واش نقول لكم، ب les couleurs متحوف ومريقل. السومة نتاعو ثاني كون نقول لكم عليها طيحوا الدوخو، 35,000 ستة. ارحي ميس propre المرة هذه ندوروها باطل، نخدمو على ال client. واش نزيدو؟ جبنا هذا الفنجال ثاني، ها وراهو سلعة ثاني ما شاء الله، qualité، شوفوا الشكل تاعو روعة، couleur تاعو ثاني روعتين. ها عندنا فيه ال doré، عندنا l'argenté، شوفوا ربي يبارك مقام الفنجال هذا زين ياسر تاع قهوة. هاي الباطة تاعو فيها ستة normalement، ست فناجل، السلعة من عند l'importateur direct، 35,000 برك. هاي رحي باطل. وجبنا ثاني، جبنا الترموسة هذه deux pièces، هاي وراها عندنا فيها les couleurs هذو اللي حطيناهم، دارت 125,000. وفيها المساعدة ثانية كي تجو نساعدوكم. وجبنا هنا في حوايج القهوة، قلنا الترامس هذوك ورينا لكم. هاي كاس هذا جديد في القهوة. عندنا ثاني الفنجان هذا، ها هو راه سلعة تفاح، ها شوفوا ربي يبارك، ست فناجل هكا ب 30,000، وكي تدي زوج باكيات نحسبهم لك ب 55,000، لا 60 لا والو. فنجال دارك، ها يا سيدي. جبنا ثاني les chopes هذو، جبنا les chopes هذو ثاني 10,000 الحبة. ها سلعة واش يسموها السلعة هذه، pistache. هاي وين هي، عندنا لي كبار شوية وعندنا لي صغار شوية تاع قهوة تاع. ها يا سيدي. 10,000 الحبة ال chope هذا. جبنا ثاني سيشوار، ها هو راهو qualité ثاني supérieure، حاجة زينة ياسر، 2400 واط القوة تاعو، دار 320، وفيه شوية réglage. ها وين هو. جبنا ال cocotte inox هذه، هاي وراهي سلعه ثاني ما شاء الله. عندنا 6 لتر هذه، 6 اطرات دارت 720,000، وعندنا 4 اطرات دارت 620,000. جبنا ثاني هذا les plateaux colorés، ها مرة ميلامين، تابعين للسلعة تاع المرة اللي فاتت ب les couleurs. ها كاين l'orange، كاين ال rose، كاين ال rouge، ال vert، ال blanc، ال bleu، jaune. يعني سلعة بنان، سلعة ما شاء الله. هذه ما يتكسروا، ما يفسدوا، ما يتخبشوا، ما تروح لهم ال couleur ما والو. هذو يقعدوا طول كيما هكذا. جبنا البلاطو الصغير هذا تاع تاكوس، ها وينو، تاع همبرجر، tacos، casse-croûte، حاجة يعني في الدار هكا خفيفة تتكل. les couleurs، كوليرات ثاني ما شاء الله فيهم، وخشان وثقاله. داروا 25 الحبه. وعندنا الكبير تاعو ال double، ها هو راه، شوفوا الكبير، ها ثاني خشين، ها موش قال، يعني سلعة ثاني bien stickée ما شاء الله. هذا تاع الهمبرجر دار 30,000. هذو les plateaux. هذه هي السلعة اللي عندنا اليوم. عندنا nouveau arrivage ثاني غدوة تدخل فيه القصعة تاع اللوح الكبيرة، عندنا فيه قداه حاجة، يعني ثاني السلعة ما شاء الله عندنا غدوة تدخل بربي إن شاء الله. هذا هو، إلى الملتقى في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.